الشبكات ديال الاتصال شنو كيوقع لهم في هذه الناحيه هذه؟ كيوليو كلشي خدام بالانترنت، كيولي كلشي ثقيل. علاش كيولي الويفي ثقيل بزاف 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 بالليل؟ راه كيتفورماتا من جديد، كيولي بحال شريتي الويفي من جديد. كدير الكود اللي كدير فاش كتبغي تخدمو، كدير الكود اللي الله جا مع النهار الاول، ما ديرش الكود اللي بدل. لي زونتي راه كيتباعو تصاوب التليفون وحده هنا وحده هنا، كيكونوا طوال قد هكا، وكتحط الويفي الفوق. الويفي ما تبقاوش تحطوه في الارض، راه بزاف الناس كيديروا هاد الاغلاط هادو. الويفي ديما يكون الفوق، ما عمرك تحط الويفي في الارض. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على جهاز ديال الويفي. كما كتعرفوا مؤخرا درت عليه فيديوهات بزاف حيتاش كيوصلوا عليه اسئله بزاف. كاين اللي كيكون عنده مشكل في شي حاجه متعلقه بالويفي، كيصيفط لي ميساج في الانستغرام وكيصيفط لي ميساج في التعليق، ومهم لي كومونتير لتحت ولا في باج فيسبوك ولا فين كيصيفطوا لي ميساج. المهم بزاف الناس كيكون عندهم مشكل في هادشي ديال الويفي، وبرا كندير لي فيديوهات بحال هكا ابار المحتوى اللي كندير اللي هما لي فلوغ. فوالا اليوم غادي نهضروا على واحد الحاجه اللي مهمه كيوصلوا ليها لي ميساج بزاف اللي هي كيكون ثقيل بزاف في الليل. البلان هذا اللي اكثريه 75% ولا 80% كلشي عندهم هذا البلان هذا. وهذا الشيء اللي غادي نشرح لكم في هذا الفيديو هذا، عاد نشرح لكم شي حوايج وحدين اخرين. فاش نسالي الموضوع الاساسي ديال الفيديو غادي ندويو على حوايج اخرين اللي خصكم تعرفوهم ضروري، اللي حتى هما كيجيونا لهم اسئله بزاف. والمهم غادي نحاول نشرحهم من بعد، ديجا شرحتهم في الفيديوهات اللي فايتين، وفي هذا الفيديو هذا غادي نشرحهم عاوتاني. المهم الانستغرام ديالي راه كاين في الديسكريبسيون، وكاين باج فيسبوك حتى هي. اللي عنده شي مشكل ولا اللي عنده شي سؤال متعلق بالويفي، ولا اللي عنده شي مشكل في الويفي ولا اي حاجه، يصيفط لي ميساج في الانستغرام ولا في باج فيسبوك. اللي ما عندوش انستغرام ولا باج فيسبوك يحط لي كومونتير لتحت، راه كنجاوب اي واحد. فوالا دابا الموضوع الاساسي ديال الفيديو هو علاش كيولي الويفي ديما ثقيل بالليل. هذه هي اول حاجه غادي ندويو عليها. فاش نسالي هذا الموضوع هذا غادي نوريكم كيفاش تفورماتيو الويفي. مثلا كاين اللي كينسى الكود، كاين اللي كينسى الكود ديال الادمين، كاين بزاف د الحوايج هادو كيبغي يفورماتي الويفي ما كيعرفش كيفاش يفورماتي. غادي نحاول نشرح لكم هذا ديال اورانج. صحاب اينو صحاب اتصال حتى نتوما تفرجوا في هذا الفيديو، تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر كلكم. صحاب اورانج، صحاب اينوي، صحاب اتصال، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. ما فهمتيش عاود، ما فهمتيش صيفط لي ميساج في الانستغرام باش فيسبوك ولا حط لي كومونتير لتحت. والحاجه الثانيه اللي غندويو عليها اللي هي شنو خاصك دير قبل ما تشري اي جهاز ويفي كيما بغا يكون. شنو خاصك دير قبل ما تمشي تشريه؟ البلان هذا حتى هو خاصكم تعرفوه ضروري بالنسبه للناس اللي مازال ما شراوش الويفي، ولا الناس اللي كيفكروا يشريو الويفي من جديد. شنو خاصكم ديروا ضروري قبل ما تشريوه باش ما تطيحوش في شي بلان، ولا تجيبوه وما يخدمش لكم مزيان، ولا تلقاوه ثقيل. المهم خاصكم تعرفوا هذا البلان هذا ضروري. والحاجه الاخيره اللي هي كيفاش تقدر تعرف الكود ديال الويفي اللي عندك في التليفون. مثلا كنعطيني التليفون ديالي، كنكتب الكود كنعطيك التليفون، كي غادي دير باش انك تجبد داك الكود من التليفون. هذا هو البلان اللي كاين. مثلا انت عطيتي مول القهوه التليفون، حتى التليفون دار الكود وعطاك التليفون هو ما وراكش الكود. غادي نوريك واحد الطريقه باش انك تعرف داك الكود اللي كاين في التليفون، اللي هو قيدوا لك مول القهوه في التليفون ولا اي واحد كيما بغا يكون غتعرف داك الكود. واحد الطريقه اللي ساهله غادي نشرحها لكم في الاخر. ما عليكم الا تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. فوالا دابا غندخلوا في الموضوع ديالنا. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف يكون كبير بزاف. كما قلت لكم علاش كيولي الويفي ثقيل بزاف بالليل. البلان هنا ساهل. كما كتعرفوا الناس اكثريه كيساليو الخدمه مع 6 العشيه. ركزوا معايا دابا مزيان، كيساليو الخدمه مع 6 العشيه، كيدخلوا للدار، كلشي كيدخل للدار. شنو كيديروا فاش كيدخلوا للدار؟ كما كتعرفوا الوقت اللي وصلنا ليه دابا، هذا الزمان اللي وصلنا ليه دابا، الزمان العولمه، كلشي كيجلس في الدار، كلشي كيتكونيكتا، كلشي مخدم الويفي، كلشي داخل اليوتيوب، داخل الفيسبوك، داخل الواتساب، داخل الانستغرام. مواقع التواصل الاجتماعي خدامين بزاف، التطبيقات اللي في بلاصتو خدامين بزاف. الشبكات ديال الاتصال شنو كيوقع لهم في هذه الناحيه هذه؟ كيولي كلشي خدام بالانترنت، كيولي كلشي ثقيل. اي ويفي غتلقاه ثقيل، ديال اورانج ديال الاتصالات ولا ديال ايمو، كلشي غيولي ثقيل في ديك اللحظه. عندك من ديك 6 العشيه، من ديك قولها من ديك الصباح حتى 12 الليل، 2 الليل، 3 الليل، صافي من تما هذيك هي الوقت اللي كيولي ثقيل بزاف. يعني كتفوت ديك 3 الليل كلشي كينعس كيولي خفيف. كذلك الصباح فاش كتفيق الصباح بكير كتلقاه خفيف. يعني كتوصل ديك 10 11 كيولي ثقيل عاوتاني. سير حتى ديك. هذا هو البلان اللي كاين. الناس كتكون جالسه في الدار كتكونيكتا بزاف، داكشي خصوصا بالليل كيكون الويفي
ثقيل بزاف بزاف بزاف، والناس ما عارفينش هاد القضيه، كيسحب لهم باللي راه شي مشكل. لا، المشكل راه عادي جدا، الشبكات كيكونوا عامرين بزاف بزاف. عليها كتلقى الويفي ديما كيكون ثقيل، اكثريه بالليل كيكون ثقيل بزاف عند اي واحد، كيكون الويفي ثقيل بزاف بالليل حيت الشبكات كيكونوا عامرين بزاف بزاف. المهم انا دابا شرحت لكم هذا البلان هذا ديال علاش كيولي ثقيل بزاف في الليل، باش بلا ما تبقاو تقولوا لا الشركه عيانه هذه انا بدات عارف الشركات هذا هو البلان. غير الشبكات كيكونوا عامرين بزاف بالليل، الناس كتجي من الخدمه كتجلس كتكونيكتا كدير اليوتيوب كذا كلشي كيكون الشبكه كتبقى عامره والريزو كيولي ثقيل. هذا هو البلان اللي كاين. دابا غادي ندوزو للحوايج اللي قلت لكم غادي نشرحها لكم في الاخر، اللي هي اول حاجه كيفاش تفورماتي الويفي. ركزوا معايا مزيان صحاب اتصالات، صحاب اورانج، صحاب انوي، ركزوا معايا مزيان. هذا ديال اورانج، هذا ديال اورانج. فوالا كيما كتشوفوا صحاب اورانج كتبان لكم هاد التقبه هادي هي، شفتوا هادي التقبه هادي، شفتوا هادي. فوالا دابا ما عنديش البريز هنا الويفي ما خدامش، كتجيبوا شي بره كتخشيوها هنايا في هاد التقبه هادي، كتبركوا عليها واحد 3 ثواني 4 ثواني، كيبان لكم الويفي طفى. فاش كيطفى الويفي غتحيد ديك البره، غتخليه غادي يشعل الويفي راسو من جديد. كتسمعوا مزيان، غتخشيو البره هنا كتبقاو باركين عليها حتى كيطفى الويفي، كتحيدو ديك البره كيشعل الويفي راسو، كيشعل راسو بلا ما تبقى تبرك، كتخليه كيشعل راسو. فهمتوا؟ كتخشي البره هنا كتسناو واحد 3 ثواني 4 ثواني كيطفى، المهم كتبقى بارك كيطفى الويفي، كتحيد ديك البره كيشعل راسو. المهم راه كيطفى واحد شويه وكيعاود هو يشعل راسو، ديك الساعه راه كيتفورماتا من جديد، كيولي بحال شريتي الويفي من جديد. كدير الكود اللي كدير فاش كتبغي تخدمو، كدير الكود اللي يلاه جا مع النهار الاول، ما ديرش الكود اللي بدلتي، كدير الكود ديال يلاه جا النهار الاول هو تيكون هنايا. شفتوا؟ المهم تيكون هنايا. المهم داك الكود اللي يلاه كيجي مع الويفي النهار الاول هو اللي كدير، والادمين الكود ديال الادمين كيولي ادمين، هذاك الادمين. المهم الويفي كيولي بحال شريتيه من جديد بلا ما تحتاج دير شي حاجه اخرى. هذه هي الطريقه باش انك تقدر تفورماتي. واحد الطريقه اللي سهله راني شرحتها لكم، اللي ما فهمش شي حاجه يتواصل معايا في الانستغرام باج فيسبوك وحتى لي كومونتير تحت داك الشيء راكم عارفين. اما بالنسبه باش انك تخليه يولي خفيف شويه، المهم باش يولي خفيف باش يولي بعدا احسن، وانك كتشري لي زونتيل. ركزوا معايا صحاب اورانج، صحاب انوي حتى هما ركزوا معايا كاملين، صبروا معايا نحل هاد الويفي. سنشرح لكم واحد البلان ضروري كتلاحظوا كتشوفوا هاد البلاصه هادي وهاد البلاصه هادي هنا وهنا هنا وهنا، هادو كيدير فيهم لي زونتير كيكونطوال بحال هكا، وحده كدير هنا وحده كدير هنايا، كتركبهم هنايا وكتحطوا شويه كل الفوق، كتحطوا شويه كل الفوق. لي زونتير راه كيتباعوا تصاحب التليفون وحده هنا وحده هنا، كيكونوا طوال قد هكا، وكتحط الويفي الفوق. الويفي ما تبقاوش تحطوه في الارض، راه بزاف الناس كيديروا هاد الاغلاط هادو. الويفي ديما يكون الفوق، ما عمرك تحط الويفي في الارض، باش كيولي في الارض راه كيكون غيولي ثقيل، راه حاجه باينه غيولي ديما ثقيل. الويفي ديما حطو يكون ديما الفوق، ديما 3 متر 4 متر، المهم يكون قريب للسقف، حطوه بعيد، ما تبقاوش تحطوه بحال هكا هنايا ولا تحطوه هنا، يكون قريب، لا ديما يكون بعيد على الارض، ديما يكون طالع. المهم هادو من بين الطرق اللي باش يولي الويفي خفيف. دابا غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى اللي هي شنو خاصك دير قبل ما تشري اي جهاز ويفي. ركزوا معايا دابا مزيان شنو خاصك دير ضروري. هادشي من التجربه ديالي انا. اشنو درت؟ كنت شريت واحد الجهاز ديال الويفي ديال انوي شحال هادي، كنت جاي لي اول مره شريت الويفي شريت ديال اورانج، المره الثانيه شريت ديال انوي. الويفي هذا ماشي ديالي، المره الثانيه شريت ديال انوي. اشنو درت فاش مشيت نشري ديال انوي؟ هادشي خاصكم تعرفوه ضروري قبل ما تمشيو تشريو اي جهاز ويفي. اللي هي شنو درت انايا؟ بغيت نشري الويفي ما عرفتش منو غادي نشري، بقيت كنفكر واش نشري اتصالات ولا انوي ولا اورانج. وراه نقول واحد السيد حدا عنده الويفي، قلت له شنو الويفي عندك؟ قال لي ديال انوي. ماشي انا اللي مشيت سولته، المهم الدري الخوادري ديالي مشى سولو، يعني بحال سولته انا، بحال مشيت عنده انا، بحال مشيت عنده، بحال مشى عنده هو. قلت له شنو هاد الويفي عندك؟ قال لي عندي ديال انوي. هاد البلاصه راه شرحتو شحال هادي في الفيديوهات اللي فايتين، شرحت لهم تقريبا نفس البلان، بحال مشيت عنده انا بحال مشى عنده هو. المهم سولته بحال هكا. المهم الدري هو اللي مشى لي عنده، قال لي عنده ديال انوي. فوالا فاش عنده ديال انوي خديت عنده الكود، شديت داك الكود درتو في التليفون، لقيت داك الويفي خدام ليا مزيان. شنو درت هنا؟ مشيت شريت نفس الويفي، مشيت شريت ديال انوي خدام ليا مزيان. ماشي لقيتو خايب ومشيت شريت بحالو، لا كون لقيتو خايب ما كنتش غنشري بحالو، لقيتو زوين وشريت بحال. كذلك حتى نتوما فاش تبغيو تشريو شي ويفي سولوا شي واحد حداكم
بالتالي ما كانش واحد عندكم هادو الويفي. شوفوا الريزو اللي خدام في ديك البلاصه شري بحالو، هذا هو اللي خاصك دير، شري بحال ديك الريزو اللي تمايا. حيت انا فاش كنت شري ديال كنت في العروبيه، خصوصا الناس اللي في العروبيه ولا الناس اللي في الجبل كيكون عندهم المشكل في الريزو شويه ثقيل، ماشي بحال مدينه شويه. هاد البلا خاصكم ديرو قبل ما تشريو اي جهاز ويفي. سولوا شي واحد حداكم قول له شنو عندك، وقول له يعطيكم الكود وخدموا به. الا كان مزيان شريوه، كان خايب ما تشريوش، شريو شي نوع اخر. المهم انا صيفط لكم هذا البلان هذا، هادشي اللي خاصكم ديرو ضروري قبل ما تشري اي جهاز ويفي. دابا غادي ندوزو للحاجه الاخيره اللي هي كيفاش غادي دير باش تعرف الكود ديال ديك الويفي اللي عندك في التليفون. كما شرحت لكم في الاول، كتعطي مول القهوه التليفون كيقيد لك الكود، كيعطيك التليفون كيغدير باش تجبد داك الكود. كما شفتوا بان لي الفيديو راه كبير بزاف. اش خاصكم ديروا؟ غادي نحط لكم اللين ديال واحد الفيديو دويت عليه على هذا الشيء هذا، كيفاش تعرف الكود ديال الويفي في التليفون ديالك. هذا البلان هذا شرحته في واحد الفيديو، غادي نحط لكم رابط في الديسكريبسيون، سيروا تفرجوا فيه كملوا حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه. بان لي الفيديو كبير بزاف ما بغيتش يكون طويل بزاف. هذا البلان هذا سيروا تفرجوا فيه في هذا الفيديو، نحط لكم في الديسكريبسيون، سيروا تفرجوا فيه باش تعرفوا الطريقه. المهم هذاك دويت على داك البلان فيديو كامل، دويت غير على داك الشيء. فيديو ما كبيرش بزاف، المهم ما كبيرش بزاف، تما غادي تفهموا مزيان. ما بغيتش الا ندوي عليه هنايا قالوا الفيديو كبير بزاف، اللهم سيروا تفرجوا فيه. انا حطيت لكم رابط في الديسكريبسيون، سيروا تفرجوا فيه. هذا ما كان، كنتمنى الفيديو يعجبكم. حيت بغيت نشرح لكم هذا البلان هنا، ولكن عاوتاني غيكون الفيديو كبير بزاف، ما بغيتش نشرح لكم هنا، من حتى سيروا تفرجوا فيه. بعد ديك دابا كملتي هذا الفيديو حتى الاخر، هبط نيشان الديسكريبسيون، سير تفرج في داك الفيديو. يعني بحال تفرجتي في نفس الفيديو، بحال الفيديو واحد فاش كتفرج في هذا وكتدوز الاخر، بحال تفرجتي في فيديو واحد كامل. كما كتشوفوا هذا الفيديو راه ديتو كبير بزاف. المهم ما كبيرش، المهم بينو وبين ما وقيله فايت 10 دقائق يمكن. هذا ما كان، غادي نمشيو نتفرجوا في ذاك الفيديو حتى هو كملوه مع هذا باش تفهموا البلان كيفاش داير. هذا ما كان. الله كنتمنى الفيديو يعجبكم. يلاه ما تنساوش ديك لايك وتابوناو في لاشين، حطوا لي كومونتير لتحت. اللين ديال السؤال راه كاين انستغرام في الديسكريبسيون، راه كاين باج فيسبوك تاعي في الديسكريبسيون. لي كومونتير يلاه تلاقاو فيديو جديد او لا فلوق. يلاه تعالوا.